جيت انا. ليك من اللي رفع انت كان عم SB. جاد جاد مش انت كريم. جاد. بقول جاد بيهجم هو مثل الحمار. انت لو يا معاذ كريم. والله والله شو ما تحلم شو.